اكسر لندا ادفعه حقها. سامعين؟ خف دخل القوطه دي والرز. يا ام الخير استنى بس، ريحي نفسك بس. هي فيها راحه. كل اللي في البلد لازم ياكلوا قطعيه لحمه حلوه. كبر ايدك انت وهو في القبر. انتوا مش بتعملوا من جيب اللي خلفوكوا. خلي الناس تاكل، احنا عندنا خير الحمد لله. الخير عند ام الخير يا بلد. شلباية يا شلباية، فيه يا عبيده؟ مجزرة في سوق البهايم. يا نهار اسود ومنيل. يا حضرة العمدة، احنا لازم نكون في الدوار دلوقتي حالا. درغام جرر الواد اللي ضرب نار وزمانه جاي على هنا. طب احنا لازم نطلب البوليس. انت موجودة هنا عشان احنا ما نطلبش البوليس. مش عيب لما تبقى شحط كده وتجري من البهايم؟ ما انت اللي جريت وجرتني. انا ما جريتش. مش قادر. حاجة البلد علينا الله يكسفك. مين اللي عمل فيه كده؟ عمل فيه ايه؟ دي البهايم هي اللي سحلته. ده احنا كنا فشر نشطاء حقوق الانسان. ده سرور الجمال ياخد على عينه كان هيقتل نص البلد. ده لولا يا جلال بيه صدورنا حمت ابويا كده، ابويا درغام حمته كده. انا كنت قطعته لانشون وعلقته بسطرمه في دكان الواد شحته اللي عامله على شباك الزريبه. مفيش ضحايا من المواطنين؟ من الناس البشر اهل السوق. ايوه كلنا ضحايا معنويه وضحايا ماديه. في كذا كسر ضلع ورجل. وديتوهم المستشفى اهم حاجه؟ لا. ازاي؟ احنا فينا اللي متدغدغين وفينا اللي متكسرين، ومحدش هيمشي من هنا غير لما نعرف ايه اللي هيحصل. لا يا عمدي، مش تسألي الأول القاتل ضرب علينا نار ليه وكان عايز يموتنا ويموت البهايم وياخد شقى الناس وعرقهم. شوف يا سرور، هتتكلم وتقول انت عملت كده ليه ومين اللي وزك وترضى بحكم حضرة العمدة، يبقى انت كده تمام. مش ناوي تتكلم يبقى نبلغ بقى البوليس والداخلية تحضر. هو البوليس يتبلغ، انما يجي دي بقى محتاجه عمدي. ايوه. انت بكل المعايير قاتل، وفي كاميرات صورت الواقعة وفي شهود شافوك. قول لي يا حامد، في كام بهيمة اتقتلت؟ 8 عجول وجاموستين بتوعي. حق فرصة ابويا اللي كان عايز يلهفوا مني. بتقول ايه؟ ايوه قتلت جواميسي. هتقول لهم يا عرفات انت ولا خرسايد؟ هي الحكاية كده. فهمني يا سرور، قول الحقيقه ما تخافش. وسع انت وهو. اوعى تسالي على ايه يا دكتور؟ بدل ما تساليهم انا اقول لك. انا هجاوبك على كل اللي نفسك فيه. احب اريحك. الواد عرفات اخو سرور الكبير ابوه مات وساب لهم 3 عجول. عرفات طمع فيهم خدهم على السوق علشان يبيعهم. اخوه قال له حرام عليك ما فرطش في فلوس ابويا ابدا. حقه. قال له اعلى ما في خيلك اركبه. ايوه قال اعلى ما في خيل اللي جابوه. يسكت؟ حب يجيب حقه بالدراع. ما هو غلبان ملاش حد ينصفه. راح مدور النار في كل اللي في السوق، موت البهايم كلها. مش كده وبس، يا ريته ضر روحه وضر اخوه، ده ضر البلد كلها. مش كده يا ولا؟ ايوه. تحكمي بيه يا عمدي؟ تحكمي ايه يا دكتوره؟ الحكم هنتشارك فيه كلنا يا حاج درغام. المصيبة كبيرة والخسائر كتير، والموضوع اللي ينفع نحله بيننا وبين بعضينا مش لازم ندخل فيه البوليس. في النهاية احنا أهل. ايوه هينوبنا ايه من سجنه؟ ده ترويع وقتل بهايم وشروع في قتل. والناس دي مين اللي هيعوضها؟ الكلام اللي قالته ست شلبايه ده حقيقي يا سرور؟ ايه يا دكتوره؟ هو انت بتشككي في كلامي ولا ايه؟ انا تراجعي ورايا؟ عموما الله يسامحك. جاوب يا سرور. ايوه حقيقي. ومين عرفات ده؟ ايوه انا يا حضرة الدكتوره. اسمها حضرة العمدة. بصي يا دكتوره، أنا قدرت العجل واحد ب50,000. ب40. خلاص والله ما أنا راجعة في كلمتي. أنا كلمتي تسرع الصغير والكبير. إيه مش عاجباك ولا إيه؟ خلاص يا أخي. روح يلا ودي الحاجة. بصي يا دكتورة، أنا بحب اسمة الحق. وزعي على البلد كلها، كل حد ضايع منه عجل 50,000. خلي الناس تنبسط، دول 1,000,000 جنيه. النهارده فرح ابن أختي،
وانا اكرهم على قلبي الغم والهم والدم التقيل، ولا ايه؟ تدي لكل واحد تمن العجله بتاعته وخليهم يتبسطوا. يلا واحنا بقى ورانا فرح، كلكم كده متجمعين عند ازيك يا سي جلال؟ ما شفتكش والله. ولا يهمك يا شلبايه. سلام يا دكتوره. سلام يا جلال بيه. مع السلامه يا شلبايه. تسلم يا اخويا من كل شر. وسع ولا انت وهو، خلوا نسوانكم تاكل وتعمل فراخ النهارده وملوخيه بقى بالطش. مليون جنيه بنت المفترية. لو يعرفوا العبط دول ان الفلوس دي بتاعتهم اصلا. بس هنقول ايه؟ هتروح فين الشمس من على قفاهم؟ رزق الهبل. حد يلاقي حد بيتحايل عليه يديله فلوس ويقول له لا، ده حتى يبقى عبيط. دي مش بتاخد بس، دي بتحف. التقيل بيسأل هتمق على الحق امتى؟ ده التقيل اللي بيسأل. مين الست دي؟ ومليون جنيه كده في رمية ايد؟ شلبايه. شلبايه الحربايه، سيدة المال والأعمال والأهوال في تل شبورة والقرى والنجوع المجاورة. شلبايه دي تبقى البنت الصغيرة اللي أبوها العجوز الغلبان جوزها الراجل عجوز ثري، يعني تقريبا كده باعها. في الحالات اللي زي دي بقى البنت بترجع أرملة، مطلقة، بائسة، قلبها مكسور. إلا شلبايه رجعت بالعجوز الثري ذات نفسه. قعد معاها هنا في البلد سنة سنتين، وفي الآخر مات في حضنها، وطلع من حضنها صفية كمية فلوس لا حصر لها. وفجأة تحولت عيلة السناينة من عيلة غلبانة ومكسورة لعيلة لها مخالب وأسنان. عشان كده ما افتكرتش شلبايه دي خالص ولا عيلتها. يستحسن بقى بعد كده ما تفكريش غير فيها، لأن شلبايه دي حية لما تعوز وثعلبة لما تقرر. كل الفلوس دي من ورث جوزها؟ مش كلها قوي من ورث جوزها، في فلوس هي برضو جابتها من عرقها ومجهودها. شلبايه تعتبر شركة توظيف متحركة، سموها أم الخير، مع إنه والله العظيم تاكل خير بلد بحالها. هو المفروض أعمل إيه معاها؟ بقول لك حرباية والله. وأعمل إيه أنا دلوقتي بالفلوس دي؟ إحنا هنجمع الناس اللي خسرت بهايمها والناس اللي اتعورت، وتقدري كل واحد فيهم المفروض ياخد تعويض قد إيه، ونقسم الفلوس عليهم بما يرضي الله. كده بركاوي من غير أي وصولات، من غير ما نبلغ ولا نعمل محاضر، من غير أي ممثل للدولة يشرف على التعويضات دي؟ وهي حضرة العمدة اللي بقرار حكومي، ما تعتبرش جهة رسمية برضه ولا إيه يا دكتورة؟ بص يا صفية، من الآخر هنا في أعراف، مش كل حاجة بتمشي بالورق والأختام. بقى ده كلام متر محترم صيته واصل لآخر الدنيا. كلام متر محترم وصيته واصل لآخر الدنيا، وفي نفس الوقت هو كبير هنا في تل شبورة، وعارف كل كبيرة وصغيرة فيها، وفاهم كل واحد هنا بيفكر إزاي. مش جلال الفارس اللي يتعلم عليها يا دكتورة. بص يا صفية، الست شلبايه عملت الصح ووجبت مع الناس، والناس شافت بعينيها الفلوس وهي بتتحط قدامك. الفلوس دي لو ما وصلتش للناس في بيوت هتتخرب، وفي سواد هيملى القلوب ناحيتك. اسمعي كلام ابن نافع يا بنت عارف، وكفاياك ابن اهدى بقى، احنا تعبنا. يلا يا بنت عمي، قومي غيري هدومك عشان نروح نعمل الواجب ونبارك. بقول لك ايه، المليون جنيه دول من شلبايه صحيح، لكن الناس عمرها ما هتنسى ايدك انتي وهي بتديها لهم.